ما شفنا والو. القرار اللي عقلتو معايا في الماتش ديالنا contre الجيش نيت على قبل البيت اللي تحيد الباش، ما ضرباش زعما، ما ضرباش حتى 12 ساعه، جا قرار التوقيف ديال الحكم. دابا حنا غاديين دابا تقريبا شحال، 48 ساعه. والماتش ديالنا حنا مع الجيش، الدورة 2. هما راه ماتش. حكم راه بات لاعب صباح موقف. انا شي كنقول لك. واش نقلبوا عليه 12 دابا؟ وفي واش الآلي. نقلبوا عليه دابا؟ فين هو؟ ولا حكا فاتح ماي، نسيت فاتح ماي، ما كاينش لا، لا، خدمه. ما كاينش. ما مسالينش. الله يهدي هاد الناس هادو. تلاقاش مع علينا. السبت الحد. علاش؟ تلاقاش علاش؟ مع السبت لانه الحد. لانه باش نكونوا عاوتاني واضحين واتحملوا مسؤوليتي في هذا الشيء اللي غادي نقول، هاد الناس هادو كيبغيو يخرجونا في جوج ديال les pistes: يا اما يخرجونا باش نبداو نقولوا بان هاد الناس هادو جايين يصابوطيو فراقي، وحنا ما غاديش نمشيو معاهم في هاد ال piste هادي، غنمشيو معاهم في piste اللي هي نقية عليها شوية ديال انه عندنا نقص في التكوين. لانه الا شفنا هاد l'erreur هادي وشفنا des erreurs وحدين اخرين، كنلقاو بانهم des fautes techniques ما عندهم علاقة ب l'arbitrage ولا décision وهذا، لا، راه غير تطبيق القوانين اللي خاصها دار. كما قال خويا يونس وكما قال خويا ربيع، l'action بحال هادي فيها 1% د الشك، غنخلي l'action تمشي. كيقولوا لهم ربما في التكوين اللي كيكونوا حاطينهم في les sessions ديالهم وهذا، عندك الفار، اكسيون شكيتي فيها، ما واضحاش، شي حاجة بحال هكا، خلي l'action تمشي تتخرج الكره، تماركا ما تماركاش، عاد رجع للفار و vérifie، والله يعاوننا ويعاونك. راه العام اللي فات راه مانشستر يونايتد راه ماتش ديالهم راه سالا الماتش، راه سيفلو خرجوا les vestiaires وعاود رجع للفار وعاود رجعوا لعبوا corner عاوتاني، ولا ما عرفت كانت دازت عاوتاني بيلانتي، لعبوا بيلانتي ديالهم الدقيقة 93. ماتش ديال مانشستر يونايتد تفرجت فيه. واش هاد الناس هادو ما بغاوش؟ راه من ذاك العام وحنا كنشوفوا هاد الشيء، من ول ذاك العام وحنا كنشوفوا هاد الشيء، وكل مرة كيخرج لنا السي رضوان جيد كيقول لنا وحنايا راه في مديرية ديال التحكيم راه حنا كنديروا دائما واحد les sessions ديالنا وكنزيدوا كنطوروا من المنتوج التحكيمي ديالنا، وكنعاودوا السيمانة اللي من وراها كنعاودوا نشوفوا نفس المشكل عاوتاني. واش السي رضوان جيد ما عندوش الناس الاكفاء اللي غاديين يجيو يكونوا لنا هاد الحكام هادو؟ الله اعلم. واش هاد الناس هادو اللي كياخذوهم ما كيستافدوش من هادوك les sessions؟ الله اعلم. لانه باش تشوف الاخطاء كتكرر سيمانه مورا سيمانه، عام مورا عام، ونفس الشخص المسؤول كيخرج كيقول لك لا حنا راه كنزيدوا نطوروا، راه ما كيبان لنا حتى شي تطوير. هنا من هذا المنبر هذا راه حنا كندويو على فرقتنا، ولكن en global راه كندويو على منتوج ديال البطولة الوطنية كامله، وكندويو على فرق كامله، 16 فرقه اللي كتلعب في القسم الاول، راه كلها كتاكل العصا. خاص يكون تبريد ملي كيوقعوا بحال هكا des erreurs اللي هما يا مؤثرين بحال ما هكا، ما فيها باس. انت كمديريه غتخرج، رئيس مديرية ولا مدير مديرية غتخرج غادي تشرح les équipes اللي هما متضررين، voilà فين عندكم المشكل؟ عندنا المشكل في هذا l'action، في هذا l'action. وانا دابا شوف، غنقراو البلاغ، اسمح لي اخويا يونس، غنقراو البلاغ، راه كيقول لك في البلاغ انه راه ما كاينش تجاوب. وراه دابا هنا علاش قلت لك؟ هادشي اللي بغينا نهضروا عليه، ما كاينش تجاوب. هادشي اللي بغينا نهضروا عليه دابا. المشكلة هو ان ما كاينش تجاوب مع الفرق اللي متضرره. دابا هذا هو الاشكال الحقيقي. دابا هنا فين كيبدا يدخل الشك. شي كون كنتي كتجاوب مع الفرق اللي متضررين، راه حتى واحد ما غيدخلوش الشك. غتقول صافي راه خدينا تبرير وشرحنا للناس شنو كاين. voilà ها شنو طرا في الماتش، voilà ها l'action، الدقيقة الفلان الفلانيه، الدقيقة كذا، الدقيقة كذا، l'attaquant كذا، l'attaquant فلاني، l'attaque défenseur فلاني، كاينه touche، كاينه la faute في ال carré 18، كاينه بينالتي، ما كاينش، هذا قاسو، هذا ما قاسوش، توشات la main، la main هو la main في le corps كذا. غتشرح للناس، توضح للناس. وقع غلط كاع وخرج وقول l'erreur humaine، راه هذاك الحكم راه دار غلط. عادي. راه دار غلط وغتقبلها لانك خرجتي هضرتي معايا وشرحتي لي، وهذاك الحكم دار غلط، حتى هو كيف ما الاخرين راه غادي يتعاقب، غادي ياخذ les sanctions ديالو. السلام عليكم. طبقا للقانون. صافي. اما انت كتخرج ما كتقول لي لا كلمة لا جوج، كتخليني انا كنأول الامور كما بغيت، الجمهور كيأول الامور كما بغيت. هي الهضرة اللي قلت لك. هادشي كيمشي كيدوز معايا حتى الماتش ديال la journée اللي جاية عاوتاني. كنولي انايا اللعابه ديالي دايرين attention مع l'arbitre، ال staff technique داير attention مع l'arbitre، الجمهور داير attention مع l'arbitre. هادشي هو اللي كيشحن الجماهير. صافي، كيولي في اقل contact ولا اقل غلط كنلقاو بانه عندنا مشكل كبير كيوقع لنا. هادشي هو اللي كيشحن الجماهير، هو هادشي. موراها كانت.